مساك الله بخير يا أخ الإسلام. طاب مساك يا عزيزي. لطفا يا أخي الكريم، هل أنت طالب علم؟ طبعا يا أخي العزيز، أنا طالب علم الشرعي والحمد لله. في أي مدرسة تدرس وماذا تتعلم؟ أدرس في جامعة الفاروقية وأتعلم اللغة العربية. ما شاء الله. هل جامعتك حكومية أم أهلية؟ جامعتي أهلية والحمد لله. لطفا، من أسس هذه الجامعة؟ أسس هذه الجامعة العلامة الشيخ رشيد أحمد نور الله مرقده. متى أسست هذه الجامعة؟ أسست هذه الجامعة سنة 1965 من الميلاد. هل الجامعة تعلم العلوم العصرية أم فقط عربية؟ تعلم العلوم العربية والعصرية أيضا. ما هي العلوم العربية والعصرية؟ العلوم العربية الأدب واللغة والبلاغة والصرف والنهب والقرآن والحديث وغير ذلك. وأما عصرية من ابتدائية إلى الثانوية. ما هي التخصص في الجامعة؟ أحسن ما سألت، تبدأ التخصص في سنة التالية إن شاء الله. متى يبدأ القبول والالتحاق في جامعتك؟ يبدأ القبول والالتحاق في شبال المكرم. مع السلامة. مع السلامة.